عليكم، كيف حالكم؟ الله يبارك فيكم يا رب. من وين انت؟ من حماه. من حماه؟ شو عم تبيعي؟ بسكوت. بسكوت؟ طيب شو قد القطعة؟ 5. أبوي متوفي، أمي معها غدة درقية. يا عمو الحمد لله على سلامتها، والله يرحم أبوك يا رب. الله يسلمك. الله يكرمك يا رب. أنت تركتي المدرسة ولا بالمدرسة؟ لا والله أنا ما فتت ولا صف بالمدرسة. بس المدرسة كويسة كثير ها؟ يعني إيش بدنا نعمل؟ يعني ما عنا حدا يصرف علينا وهيك أنا بروح ببيع وأصرف. عمو في عنا مبلغ مالي مقدم من فريق جبر الخواطر، بس بشرط بدك تروحي اليوم على البيت وترتاحي. ماشي. اليوم ما بتشتغلي شيء وترتاحي بالبيت، تمام؟ ماشي يا عمو؟ الحمد لله. طيب تفضلي عمو هذا. توصيني بشيء عمو؟ سلامتك. يلا قومي قولي يا رب، توكل على الله.